عندي لكم خبريتين، وحدة بتزعلكم ووحدة بتبسطكم. اللي بتزعل إنه محضرة جاتو بشهي. والخبرية الحلوة إنه معمول بكوندريل. مع كوندريل بالشكل الجديد صار فيك تطبخي وتحضري كل الحلويات. الحياة كلها خفة.